محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين والشرك والمشركين والملحدين وانصر كتابك وسنه نبيك وعبادك المتقين المؤمنين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها اولها واخرها واحسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره واجعل خير اعمالنا خواتمها وخير اخرها وثبتنا على سنه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وارضنا وارض عنا واغفر لموتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تولى امر كل مؤمن ومؤمنه وكل مسلم ومسلمه واصلح لنا شاننا كله اوله واخره برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعذنا وذرياتنا من ابليس وذريته واوليائه وخطواته. اللهم احفظ هذه البلاد المباركه حصن الاسلام بحدودها وجنودها وامنها ورخائها وازدهارها ووفق خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى وفقه وولي عهده لكل خير ولما فيه خير الاسلام والمسلمين وعنهما على كل خير يا رب العالمين. اللهم اكشف الكربات والشدائد على المسلمين وعذهم من ضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. ويسر امورهم واشرح صدورهم يا رب العالمين. اللهم انصر اهل فلسطين ولا تكلهم الى انفسهم فيعجزوا ويضعفوا ولا تكلهم الى الناس فينسوهم ويخذلوا ولا الى احد من خلقك. اللهم لا تسلط الصهاينه المعتدين الغاصبين. اللهم لا تسلط الصهاينه المعتدين على المسجد الاقصى ولا على البلاد المقدسه. واجعل للمؤمنين من اهل فلسطين فرجا واكفهم شرارهم واطعمهم من جوع وامنهم من خوف برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.